Bonjour à tous. السلام عليكم. سمحوا لي على هاد الروطار. كانت واحد الظروف شويه صعيبه، واحد الظروف في المرض. كنتمنى هادشي باش تعطلت عليكم شويه في الفيديو. نتمنى ان شاء الله اليوم نعاودو نرجعو لكم شي حاجه جديده. دونك اليوم ان شاء الله غادي نحاولو نشوفو comment créer une présentation sur PowerPoint. Voilà, on va voir une visite guidée rapidement sur l'utilité de PowerPoint. Voilà. Donc on commence par le lancement de ce logiciel-là. Donc PowerPoint 2013. Ou le 2010 ou le 2016, c'est un produit de Microsoft Office, voilà, qui permet de faire ou réaliser des présentations graphiques et animées. Voilà. Donc vous avez ici plusieurs modèles pour PowerPoint. Voilà, on a plusieurs modèles ici. Donc je peux chercher un modèle sur internet. Je tape ici le nom de modèle tout simplement. On a ici le thème. On a plusieurs thèmes à réaliser. Voilà. Donc تكونوا مرتبطين بالشبكة بالانترنت تلاحظوا كاين plusieurs thèmes. Thème 148 thèmes, professionnel 21, présentation 16. Voilà, tu peux créer présentation professionnelle résumé, c'est-à-dire n'importe quel modèle. بغيت نوجد واحد recette ديال cuisine, présentation de produits frais. مثلا هاد تمشي لهاد disposition de titre هادي تنكليك عليها تندير لها créer. دونك هذا الموديل هو اللي تيتيليشارجا بالمسائل ديالو، يعني بلا ميزون فورم كل شي ديال. دونك جي كليك سور فيرم ايسي. دونك لاحظوا معايا انا عندنا لي ديابوزيتيف تعطيك واحد يعني واحد لي تيم ولا واحد لي بلان بري ديفيني، يعني واحد لي ديابوزيتيف ديجا اكزيستون ايسي. فوالا راه بغيتي تزيد ديك الساعه تنقص كليك دروا انسيرسيون تدير نوفيل ديابوزيتيف. هما دابا ولاو 12/12، تقدر تزيد عاوتاني نوفيل ديابوزيتيف ولا 13 بور سوبريمي. كليك دروا سوبريمي لا ديابوزيتيف. هادي بور بارامتري هاد لي ديابوزيتيف. فوالا تري بيان. دونك فوالا هذا ما يتعلق ب ان تيم ديجا بري ديفيني. هنايا تنحاول نزيد هنا نعمر، نقدر جو بو سوبريمي لا ديسبوزيسيون دو تيتر. فوالا نقدر ندير مثلا ليغوم باغ اكزومبل اي سونتي. هذا هو لو نون ديال البروجي ديالي. غادير سو تيتر تقدر دير رياليزاسيون réalisé par Khalid par exemple 2021. Voilà. Pardon. Donc ici, deuxième diapositive, je peux paramétrer un menu personnel. يعني شنو وحدة الاشتغال المنيو اللي غادي نخدم عليه tout simplement. Voilà. Donc fichier, je dois fermer ça, on va pas enregistrer. Voilà, je clique sur nouveau, je vais dire présentation vide. Donc je vais نختار واحد présentation vide. Voilà. Donc لاحظوا معايا هنايا هاد باوربوينت هو عبارة عن واحد قلنا واحد لوجيسيال، واحد برنامج اللي تيصلح لا بريزونطاسيون غرافيك اي animé. Présentation graphique et animée. Voilà. Donc ici on a barre de menu, accueil, insertion, création, transition, animation.
عندنا فيشي بغيت ندير شي اوفرير نفتح شي فيشي ديجا اكزيستون انغيستري امبريمي بارطاجي اكسبورتي فيرمي الى اخره. فوالا دونك لاحظوا معايا كليكي بور اجوتي ان تيتر او سي اون بريزونطاسيون فيرج يعني فيها ديابوزيتيف واحد. دونك جو بو اجوتي باغ اكزومبل انا عارف عندي البروجي غادي يكون فيه 5 ديال لي ديابوزيتيف ولا 6 دونك تندير كليك دروا نوفيل ديابوزيتيف. نحاول ندير انا شي 3 ولا 4 فوالا مثلا 5 ديال لي ديابوزيتيف. تنحاول نوجد ديك الارضيه اللي غادي نشتغل عليها يعني لي باج اللي غادي نخدم عليهم. وما نعرفش فين يمكن نسالي ولكن ممكن بارامتري يعني نزيد نقص سا ديبون شنو بغيت انا. مثلا نقدر ندير كليك دروا سور 5 سيبريمي هذا شايط صافي تنحيدو. فوالا فوالا تمام. دونك غادي نحاول نجبدو مثلا شي بريزونطاسيون ديجا كاينه اوفرير باش نقدر نخدمو عليها. مثلا ناخدو فورماسيون جوجل كلاسروم ولا كان ديجا وجدت واحد البريزونطاسيون هنايا. دونك ديجا باردون فورماسيون جوجل كلاسروم كليكي بور اجوتي ان تيتر. هنا غادي مثلا السنه ديال 2020 2021. Donc Google, qu'est-ce que c'est, comment y accéder et les fonctions de base. هذا المنيو برينسيبال تنخدمو عليه. دونك لا بريزونطاسيون تاعي يمكن لك تموديفي حتى لا كولور ديال هاد لا زون دو تكست هادي مثلا تسيليكسيوني تمشي للفورما remplissage tu peux voilà insérer n'importe quelle couleur ici باش تبارامتري المنيو برينسيبال. كاين اوكا remplissage ولا خليك حاول تاخد في الاول دي كولور ايدونتيك داكوغ اللي يجيو متناسقين. كاين لي فونكسيون دو باز ديال الكور كومون كري ان كور كري ان تيم بارطاجي لانفورماسيون كاين دوكيومونطاسيون اكسيتيرا. المهم فوالا donc هنا c'est un cours يعني complet pour gérer et manipuler les classrooms يعني واحد plateforme يعني entre le professeur et ses élèves pour partager les cours, partager les devoirs, ainsi de suite, recevoir les devoirs, ainsi de suite. Voilà. هنا لو كونتوني ما تيهمناش كيما كنتيهمنا هو لي زوبسيون تكنيك. دونك هنا بان كاين دو مود في باوربوينت اون مود ديابوزيتيف وكاين مود ديابوراما. هذا مود ديابوراما باش تمشيلو بديابوراما كوم سا تنكليك على ديابوراما. ici عندي واحد لا كومونس مي سي ا بارتير دو ديبي. دونك كون جي كليك سور ا بارتير دو ديبي فوالا لاحظوا معايا هنا تعطيني لا بريزونطاسيون يعني بلان ايكرون. بور باسي لو دوزيام جو تاب اونتري فوالا ولا تنكليك تو سامبلومون تنكليكي بلا سوري تبدا يدوزو ليا دوك لي ديابوزيتيف لا لون ابري لوتر. فوالا باش قلت لكم انا الباوربوينت يصلح بريزونطاسيون سيرسو كرياسيون دي كور كومون مونطري اكسبليكي aux élèves بارتيسيبون واحد الغينيون ولا واحد شي حاجه. دونك يمكن لك تبريزونطيها بالباوربوينت حيت فيها دي كولور فيها دي زيماج فيها دي فيديو سويت سويت. دونك باش نخرج تندير كليك دروا تندير اريتي لو ديابوراما ولا ايشاب تو سامبلومون. تري بيان. هنا عندنا واحد لو مود تمشيو له عاوتاني مود افيشاج. هاد لي مود اللي خصنا نخدمو عليهم كاين مود نورمال وكاين مود بلون. هاد مود بلون يعني يمكن لك انت تجيري. انا لاحظ معايا يعني بحال تخدم في الوورد سي مثلا المنيو هنا لي فونكسيون دو باز. هنا نقدر نزيد مثلا موديفي. لاحظوا معايا ملي تنزيد موديفي هنايا موديفي لو كلاس روم modifier un cours يعني modifier le classroom c'est entre parenthèses cours. واحد هو تزاد هنا عندي في diapositive مباشرة
دونك عندكم لو شوا، اما تخدمو في مود نورمال ولا تخدمو في مود بلون. بوغ افاسي تاع افاسي ماشي مشكل. كاين سيدو غادي اللي تيخدمو فيه هو مزيان هاد مود بلون. باردون ندير ايوا سي يحضر راسو صافي تو سامبلومون فين غيخدم. حتى هادي 3 هي ديابوزيتيف 3. لاحظوا معايا الرقم هنايا 4 ديابوزيتيف 4 5 ديابوزيتيف 5 اكسيتيرا. فوالا كاين مود تريوز هو لي تري امبورطون. لاحظوا معايا مود تريوز هنايا مثلا هذا ديابوزيتيف 1 وهذا 2 وهذا 3. مثلا بغيتي جوج ميبانش المنيو برينسيبال نعرفو شنو خدام فيه ولا مازال ما ساليتوش. دونك تندير كليك دغوا يسي جي ماسكي لا ديابوزيتيف. لاحظوا معايا تيدير واحد لا باغي هنايا تيباغي رقم جوج. دونك تمشي للديابوراما ابارتيغ دي ديبي ولا F5 ممكن لك طابي ولا توش دو فونكسيون F5. لاحظوا معايا هاهي مباشرة كيسكيسي يعني بلاتفورم دو كومونيكاسيون انتر لي زونسينيون لي زيليف لي زونكادرون لي لادمينستراسيون. دونك معطاناش هداك الموني. لاحظوا معايا انا تندير بلا غوليت باش نرجع مكانش. دونك كليك هو اريتي ديال فوالا ها هو عطا غريزي هنايا. دونك لا بغيت نرجعو تندير كليك هو ماسكي لا ديابوزيتيف. دونك هادي سي اون فيزيت غيدي تو سامبلومون ديرو ديال المباني. والله دابا هو رجع المني. فوالا دونك كاين مود تريوز كاين باج دو كومونتير. هذا مثلا بغيتي واحد ديابوزيتيف دير لي شي كومونتير. لي كومونتير ما تيتافيشوش اون بلان ايكرون يعني ما تيمشيوش للمود ديابوراما بور ليسي ان كومونتير ولا ليسي دي كونسين تو سامبلومون. دونك ترجعوا للمود ليكتور ليكرون. كاين ليكتور ليكرون فوالا تا هو تقريبا بحال مود ديابوراما. فوالا كاين مود نورمال هو اللي تنخدمو به 90% تقريبا تنخدمو بمود نورمال. دونك كاين عاوتاني دي نوفوتي على في بوربوينت. كاين ما يتسمى بلي ترانزيسيون. قبل ما نشوفو لي زانيماسيون نشوفو لي ترانزيسيون. كاينه بالايي كاينه فراكسيون كاينه اولوي كاينه باربيطا. فوالا دونك لكم مثلا لا بارديتا. فوالا باردون ابليكي بارتو. دونك لاحظوا باش غندوز F5 فوالا كونطري. لاحظوا هذاك الترانزيسيون اللي تدوز ما بين ديابوزيتيف سي تري امبورطون. فوالا دونك هما الله يخليكم ملي تعزلوا هاد لا ترانزيسيون خصكم تكليكو لابليكي بارتو باش يطبق على لا توتاليتي دي ديابوزيتيف. دونك كاين فورم ولا دائرة عاوتاني تنديرو ابليكي بارتو ونديرو طابي ولا توش F5. فوالا دونك ترانزيسيون تكون على شكل اريتي لو ديابوراما باش نرجعو لمود كرياسيون ولا مود ديابوزيتيف. دونك تنكليكي سور لا بتيت فلاش اون ايسي بليزيور تيب دو ترانزيسيون. فوالا عندنا بزاف ديال لي تيب دو ترانزيسيون. كاينه اليطوار كاينه زوم كاينه توربيون. ناخدو مثلا التوربيون هادي. فوالا ابليكي بارتو. نعاود عاوتاني نكليك عليها دوزيام فوا باش تصدق ليا. جو طاب لا توش F5. فوالا لاحظوا معايا تري بيان. دونك هذا هو المهم بريزونطاسيون بور اتيري لانطونسيون ديال دوك الناس لي جون اللي تشرح لهم الى اخره. تقدر دير ان بروجي مثلا tu peux avoir un crédit مثلا في لي بنك خصك دير واحد لا بريزونطاسيون ديال المشروع ديالك اللي تكون تري اتيرونت تري ستيمولي تكون تري ليزيبل باش هكذا حتى توصلوا لداكشي اللي بغيتو نتوما. فوالا دونك هاد الترانزيسيون تاخد تقريبا لا توتاليتي ديال لي ديابوزيتيف. تري بيان. كاين عاوتاني دي زانيماسيون ابري لي ترانزيسيون. كاين لي زانيماسيون مثلا بغينا ندير واحد لانيماسيون لهاد لو تيتر ديالنا بلا ليماج.
تنسيليكسيونيو هاد لو تيتر هذا، تنمشيو لانيماسيون، اجوتي اون انيماسيون. دونك عندنا اباريسيون هي اوفرتور اللي كانت في الباوربوينت 2007. اون فاز ديال لي لتر. ديسباريسيون هي لا فيرميتور. دونك تنمشيو مثلا وما عندنا غو، عندنا باقي تاع عندنا اغروندير فراكسيوني. دونك باغ اكزومبل نديرو روتاسيون. دونك لاحظوا معايا بان داك العنوان ها il fait une rotation. فوالا هو عنده واحد. انا بغيت نسوبريمي تو سامبلومون تنكليكي في واحد، كليك دروا، ولا تنكليكي في واحد وتندير سوبر صافي. دونك اول تيتر خرج نورمال. نعاودو نسيليكسيونيو، نمشيو لانيماسيون، اجوتي اون انيماسيون ونختارو هنا اللي بغينا. فوالا مثلا كولور دو رومبليساج. فوالا لاحظوا معايا الانيماسيون كيفاش تتولي. كاين اوتر ايفي داباريسيون تاعو، هما عندك بزاف هنا ديال لي شوا. تقدر تدخل البارامتر، تدخل بليزيور شوا اللي عندك هنايا. انسياسيون فيرتيف، كاين كومبريسي، ايتيري، توربيون. فوالا فلوتونت. تري بيان. ديزولوسيون مثلا انتر. هنا لاحظوا معايا الله يخليكم واحد النقطة مهمة في الانيماسيون، حيت كاينين كاين اوفرتور، كاينه اوفرتور، كاينه لا فيرميتور. الفيرميتور لانيماسيون تجيك في لو تيتر من بعد تديسباري ما تبقاش تبان. دونك الا كنتي غتبدا غتكومبيني دوز انيماسيون، حاول تبدا بلا فيرميتور، يعني هاد ديسباريسيون، من بعد غدير لاباريسيون باش تبان. سايي فوالا. لاحظوا معايا دابا غادي نحسن، غادي نسوبريمي مثلا هادي، وغندير واحد الانيماسيون نقلي ليها حرف هادي، تناخدو سورسي بروسك ديسباريسيون هادي. دونك غادي نمشي ل F5. لاحظوا معايا الانيماسيون ديال لو تيتر دارت ولكن مشات. هذا هو اللي دونك لا بغيتي دير دوزيام انيماسيون تخليها وتمشي عاوتاني للاباريسيون، دير مثلا دير باغ الياتوار. دونك لاحظوا معايا هنايا فوالا